السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصدقائي الكرام، مرحبا بكم جميعا في محاضرة اليوم. أتمنى أنكم كلكم بخير وعافية، حفظكم الله جميعا. فأصدقاء، كما تعرفون أننا لقد بدأنا في تعلم اللغة الأردية، فاليوم إن شاء الله سنبدأ في المحاضرة الأولى ونتعلم فيها الحروف الأبجدية الأردية. طيب، فدعونا نبدأ فيها. فأصدقائي الكرام، نحن نتعلم أولا الحروف الأبجدية الأردية. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. ألف، ألف، ب، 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 ت، ت. نحن نقولها بالعربية تا، لكنه مختلف قليلا في الأردية. ت، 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 س، س، جيم، جيم، ج، ج، ه، ه، خ، خ، دال، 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 زال، زال، رے، رے، ڑے، ڑے، زے، زے، یہ، سین، سین، شین، شین، صاد، صاد، زواد، زواد، طوا، طوا، زوا، زوا، عین، عین، غین، غین، فے، فے، قاف، قاف، کاف، کاف، گاف، گاف، لام، لام، میم، میم، نون، نون، واو، واو، ہے، ہے، حمزہ، حمزہ، یہ، فأصدقائي، هذه الحروف الأبجدية الأردية. هذا الحرف كي، حرف الإنجليزي كي، فأكثر الحروف على وزن كي بالأردية، يعني ب، ب، ت، ت، ف، ج، خ. افهم هذا جيدا. وفقكم الله لكل خير. أتمنى أنكم تحفظوا هذا الدرس جيدا. بارك الله فيكم. في أمان الله.